سأقص عليكم هذه القصة التي أزعم أن كل واحد منكم ومنكن إذا سمعها أو قرأها وهو وحده سيستعبر، سيبكي. لا يمكن أن تمسك عينيك. قصة قصيرة نختم بها ثم نمضي إلى صلاتنا إن شاء الله تعالى. هل تحزن أنت لشرود الشاردين وتيه التائهين ومعصية العاصين وتدعو لهم بالليل وبالأسحار كما تدعو لابنك وابنتك، أم تشمت وتفرح؟ إن كنت الثانية أعيذني وإياكم بالله من أن نكون ذوي الثانية، من أصحاب الثانية. إن كان الأبعد من أصحاب الثانية حتما هو مؤسس على غلط، مؤسس على غلط، مؤسس دائما، ومع كل ركعة جديدة يركعها وكل درهم ينفقه وكل تسبيحة يفوه بها هو يقول أفضل منهم، أنا أتقى، أنا أصلح، هم عصاة، هم فسقة، هم أنكاد، مناجيس، أعوذ بالله منهم. هذا إبليس، صورة أخرى من البشر، إبليس البشر دون أن يدري المسكين، دون أن يدري. قضية خطيرة، قضية خطيرة. ولذلك أمثال هؤلاء ديدنهم ماذا؟ الشماتة، الحقد، إفشاء فضائح الناس، التندر بفضائحهم، قبول التهمة من غير تحقق في الناس. مسلك إبليسي، لأحتنكن ذرية، مسلك إبليسي. مسلك العارفين، اللهم اجعلنا منهم، والصلحاء والطيبين والوادعين، والراث الفردوس، والراث الفردوس أرض الجنة. العكس تماما، بالعكس، لا يرون ناقصا إلا أنفسهم، ولا يرون هالكا إلا أنفسهم، ودائما يلتمسون المعاذير للآخرين، أنهم خلق هش ضعيف وخلق الإنسان ضعيفا وأن ظروفهم تختلف ولعلي لو كنت في مثل ظروفهم لكنت أسوأ منه. هذا الصالح هكذا يفعل دائما. ولذلك الصالح الحقيقي يا إخواني كما قلت لكم مش شرط أنه يتزيى بزي تدين ظاهري، يعني يعمل فيها شيخ أو عالم، لا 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 أبدا أبدا. قد يكون رجلا دنيويا بسيطا يعمل عملا دنيويا. في حفل زفاف لأحد الناس التقى رجل أصبح من ذوي الهيئات علية المجتمع، التقى بأستاذه القديم الذي درسه في المرحلة الابتدائية بطولها، فأقبل عليه بحميمية، صافحه وعانقه بتوقير بالغ، ثم قال له يا أستاذي. والأستاذ استجابته يعني باردة، لم يعرفه. يا أستاذي، قال ألا تتذكرني؟ ألم تعرفني؟ قال لا والله آسف اعذرني. قال أنا فلان درستني في الابتدائية كذا سنة. قال لا أزال لا أعرفك. قال أنا يا أستاذي كيف نسيت؟ أنا الذي سرقت ساعة زميلي حين كنت في الصف الفلاني، ربما الثاني ابتدائي أو الثالث، سرقت ساعة زميلي، ولما دخلت الفصل شكى زميلي، فأنت ألزمتنا بأن نقف جميعا ووجوهنا إلى الحائط مغمضي الأعين، ففعلنا هذا وبدأت في تفتيشنا. قال وسقط قلبي بين رجلي من الفزع والخوف، لأنني علمت أنني لا محالة سأفتضح أمامك وأمام المعلمين وإدارة المدرسة، أمام زملائي، ولا محالة لا مناص لابد سيبلغ الخبر حارتي، وسيعلم أهلي وجيراني والناس، وسأصبح مسخرة يتندر الناس بي، ينعتونني باللص وبالحرامي. طبعا طفل صغير مسكين. قال ولما أتيت إلي وفتشت في جيوبي وجدتها، وهنا قال تقريبا كادت الأرض تسيخ بي من تحت رجلي، وأدركت أن صاعقة ستحيق بي، ولشد ما كانت دهشتي لم يبدر منك أي شيء، بل استشعرت بعد ذلك أنك واصلت الخطوات. افتح يا ابني، ارفع يديك، واصلت التفتيش. الله. قال حتى بلغت آخر طالب، ثم أمرت بأن نفتح أعيننا وأن نعود إلى مقاعدنا، ففعلنا، وأنا أكاد أموت من الفزع من هول الصدمة الآن التي ستحيق بي، إلا أنك اكتفيت بأن قدمت الساعة إلى الولد الذي بكى شاكرا لك، ومضى الأمر على هذا النحو. ومرت الأيام ولم تبادرني، لم تستدعني، لم تنفرد بي لكي تعاتبني وتؤنبني وتذكرني. لم تفعل يا أستاذي.
طيلة الفترة الابتدائية بعد ذلك سنوات درستني، الآن بالحري تذكرتني. قال: لا يا بني. الله أكبر. كيف يا أستاذي؟ قال: الواقع أتذكرها بتفاصيلها، لكنني لا أتذكرك، لأنني حين فتشتكم أيضا وأنا مغمض العينين. عمل مثل هذا يا إخواني والله العظيم قد يبلغ بالعبد درجة لا تبلغ بعمل عادي. هذا جوهر الآدمية. قصة مثل هذه، قصة بسيطة من أستاذ ابتدائية، لا حامل دكتوراه ولا مؤلف كتب في الدين والعرفان والتصوف والتروحن أبدا أبدا، ولا يحتكر الكلام باسم السماء. قصة مثل هذه أزعم والله تبارك وتعالى أعلم أن الله كان وقد يكون فعل سيفاخر بها، وفي أروع منها بمئات المرات، لكنها على بساطتها رائعة جدا جدا، وترسل رسالة إلينا جميعا. كل واحد منكم يمكن أن يكون عبد الله العارف الصالح إذا تحقق ماذا؟ بتواضع الآدمية والعبودية الحقة الكاملة لله، وحرص على أن نمضي جميعا عبادا، الصالح منا والطالح، المستقيم والتائه، المتوجه والشارد إلى الله بفقرنا وحاجتنا وافتياقنا إلى رحماته وعفوه. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا يا تواب يا غفور يا رحيم يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم أغننا بالافتقار إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم أعذنا شرور أنفسنا، اللهم ألهمنا مراشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. نعوذ بالله من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعوة لا تسمع. ونعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، ومن الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر دنيانا وأمر أخرانا، واختم بالسعادة آجالنا وبالباقيات الصالحات أعمالنا، وتوفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أدخلنا يوم الحساب والدين أعلى المقامات، أنزلنا أعلى المقامات في جنات النعيم من غير حساب ولا سابقة عذاب وعتاب يا أرحم الراحمين يا ولي المتقين يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اجزهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات مغفرة ورضوانا. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك، إنك سميع قريب مجيب الدعوات.